السلام عليكم ورحمة الله. آه من بعد ما تعرفنا على الدروس اللي كيتعطاو في اللغة العربية في مباراة التعليم، دابا ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على الدروس اللي كيتعطاو في اللغة الفرنسية بنفس الطريقة. يعني ما جبناهمش من شي بلاصة، جبناهم من الامتحانات، يعني من نماذج ديال الامتحانات اللي كتعطاو من 2016 حتى لدابا. هادو هما الدروس اللي دائما كتحطوا، خصكم تراجعوهم مزيان. دونك باختصار شديد غنبقى نعطيك يعني لو تيتر ديال لا لوسون مع طريقة باش كيتحطوا الأسئلة، يعني باش تكون عندك فكرة على الطريقة باش غتلقى هذا السؤال في الامتحان. دونك أول حاجة عندنا الدرس ديال لو تكست و لا فراز. الطريقة باش كيتحط هذا الدرس ديال لو تكست هو أنه كيعطيك أولا النص وكيقول لك شنو هو النوعية ديال هاد النص، شنو هي النوعية ديال النص، كي لي تيب دو تكست، واش ناراتيف، ارغيومونطاتيف، اكسبليكاتيف، انجونكتيف، اكسيتيرا. انت كتكوشي لا بون ريبونس. الطريقة الثانية باش كيتحطوا الأسئلة ديال لو تكست هو كتمشي لا برودكسيون دو ليكري، كيعطيك مثلا 7 ديال النصوص، 1 2 3 4 5 6 7، اونتر بارونتيز كيعطيك دوك لي تيب دو تكست، ها ناراتيف، ها انجونكتيف، ها اكسبليكاتيف، ها ارغيومونطاتيف، حتى كيكملهم. السؤال المطروح هنا هو انك غتاخد كل تيب غتحطو قدام النص المناسب، وبالتالي انت كيخصك تعرف شنو هما لي تيب دو تكست وتحفظهم. الدرس الثاني هو لا فراز، دي تيب دو فراز. كاين 4 ديال لي فراز، حاول تراجعهم وتعرف الفرق بيناتهم كيفاش كنميزوهم. كيعطيك واحد لا فراز ولا 4 ديال لي فراز، وفي لا كولوم بي كيعطيك 4 ديال لي تيب، كيقول لك يعني حاول تربطهم، فين هي لا فراز ديكلاراتيف، فين هي امبيراتيف، اكسكلاماتيف، فين هي انتيروغاتيف. الدرس الثالث اللي هو لي فيغور دو ستيل، دائما كيتحط لي فيغور دو ستيل، حاول تراجعهم مزيان، حاول تراجع دوك لي فيغور اللي مهمين بزاف حيتاش دائما كيتحطوا. دابا الصيغه باش كيتحط السؤال ديال لي فيغور دو ستيل هو انه كيعطيك واحد لا فراز وكيقول لك في السؤال اش من فيغور دو ستيل عندي هنا، اش من فيغور دو ستيل، واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، كتكوشي لا بون ريبونس. الدرس التالي هو لو شون ليكسيكال. شنو هو لو شون ليكسيكال؟ هذا ما عندكش شي بلاصه تراجع فيه، هو مرتبط بالفوكابولير اللي عندك في ذاك الراس، يعني واش عندك شي مصطلحات، واش كتفهم شويه في اللغه الفرنسيه. انا نشرح لك شنو هو لو شون ليكسيكال. اعطيك مثلا بيرو، طابلو، بروفيسور، واضح؟ ونعطيك مثلا فواتور، بيسيكليت، كاسك مثلا، لا رue مثلا، موبل ايموبل مثلا، ميزون اكسيتيرا، جاردان. هنا غنعطيك في القدام ليكول، وهنا غنعطيك لا في. غتحاول تقلب عليها شنو هو المعجم ديال لا في وشنو هو المعجم ديال المدرسه. هذا هو لو شون ليكسيكال، يعني كيعطيك بزاف ديال الكلمات كتقلب على المعجم ديالها، الحقل الدلالي ديالها، واش كيدل على المدرسه، واش كيدل على لا فوغي، واش كيدل على هادي ولا هادي. كيعطيك 4 مثلا ديال لي سويتش، من بعد كيعطيك لو شون في القدام وكتربطهم. الدرس الموالي هو لو بارتيسيباسي، مهم بزاف هذا الدرس، دائما كيتحط لاكور ديال لو بارتيسيباسي، مهم راجعو مزيان فوقاش كيتاكوردا فوقاش ما كيتاكورداش. الطريقه باش كيتحط هذا السؤال هو كيعطيك في السؤال فين هي لا فراز اللي تاكوردا فيها لو بارتيسيب ديال لو بارتيسيباسي. كيفاش كيطرح هذا السؤال ديال لاكور ديال البارتيسيباسي، تبع معايا مزيان. وانه كيعطيك في السؤال شنا هي لا فراز اللي تاكوردا فيها هاد لو بارتيسيباسي دو مانيير كوريكت ولا انكوريكت. كيعطيك 4 ديال لي فراز مثلا، كتكوشي لا بون ريبونس. دونك راجعوا لو بارتيسيباسي. لي كومبليمون كلهم كيتحطوا، كومبليمون دوبجي ديريكت، انديريكت، لو كومبليمون دو نون، لو كومبليمون ديال البرونون، لو كومبليمون ديال لادجيكتيف، كلهم كيتحطوا. الطريقه باش كيتحطوا هي كالتالي: كيعطيك ولا واحد لا فراز وكيقول لك اش من كومبليمون كاين في هاد لا فراز، واش سي او دي، واش سي او اي، ولا سي ان، ولا سي بي، ولا سي ديال لادجيكتيف.
ولا الطريقه الثانيه باش كيتحط هو كيعطيك 4 ديال لي فراز وكيعطيك 4 ديال لي كومبليمون في القدام، كتحاول يعني تربطهم بالاسهم. لو بلوريال ديال لي نون كومبوزي دائما كيتحط، لو بلوريال ديال لي نون كومبوزي كيتحط بزاف، كتلقى بزاف جوج ديال الاسئله ولا 3 ديالهم. كيفاش كيتحط هذا السؤال؟ وانه كيعطيك 4 ديال لي سويت، 4 1 2 3 4، كيعطيك كلمات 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 كلمات، كيقول لك شنو هي يعني العبارات الصحيحه في هادو. لي نون كومبوزي هما اللي كتلقى فيهم مثلا شوفلور، واش فاش غنقول دي شوفلور واش غندير لا مارك ديال بلوريال الشو ولا غنديرها الفلور. مثلا تامبر بوست، تامبر بوست فاش غندير دي تامبر بوست واش غندير لا مارك ديال البلوريال التامبر ولا غنديرها البوست ولا غنديرها غير البوست ولا غنديرها غير التامبر ولا ما غنديرها حتى واحد من هادو. هذا هو الدرس ديال البلوريال ديال لي نون كومبوزي. لاكور ديال لادجيكتيف دو كولور حتى هو مهم بزاف، دائما كيتحط. الطريقه باش كيتحط هي كالتالي: كيعطيك 4 ديال الجمل وكيقول لك فين هي لا بلاصه اللي تاكوردا فيها لادجيكتيف دو كولور بواحد لا مانيير اللي هي كوريكت، كتكونش لا بون ريبونس. نعطيك مثال: عندي واحد لابول، عندي دي روب اللي هما غوز، دي روب غوز. واش ديك غوز غنديروا ليها غي او ولا غنديروا ليها او اس ولا ما تاكورداش؟ يعني دي كولور، كاينين دي كولور اللي كياخدوا لا مارك ديال البلوريال وكاينين اللي ما كياخدوهاش. هذا هو الدرس ديال l'adjectif du couleur. Les dérivés nominal ولا ديال l'adjectif ولا لو فيرب ولا adverbe. كيفاش كيتحط هذا السؤال؟ كيعطيك واحد لا ليست ديال الافعال وهنا لا ليست ديال الديريفي ديالهم، مشتقات ديالهم. بحال كنقول لك كنعطيك واحد الفعل عطيني الصفه منه، ولا واحد الفعل عطيني لو نون ديالو. واضح؟ يعني يا اما غتلقى لي نون وغيقول لك فين هما الافعال ديالهم، ولا لي زادجيكتيف فين هما لي نون ديالهم، ولا لي زادفير فين هما. واضح؟ يعني خصك تعرفهم. هذا الشيء راه ما كيطراش، وانما كيجي من خلال يعني الفوكابولير والمراجعه ديالك واش كتقرا شويه. ولكن كاين هذا الدرس ديال لي ديريفي. لورتوغراف كيتحط حتى هو. كيفاش كيتحط هذا اللورتوغراف؟ اللورتوغراف هو كيقول لك السؤال ديال شنو هي لا فراز اللي تكتبات فيها هاد الجمله كوريكتومون، ولا شنو هي لا فراز اللي فيها خطا يعني في لورتوغراف. هذه هي الطريقه باش كيتحط هاد الشيء ديال لورتوغراف. وكيتحطوا فيها اسئله ديال الدروس ديال لورتوغراف كلهم. تو مثلا الفرق بين توت و تو افيك اس و تو اللي هي اس. واضح؟ يعني هادو كاملين كيتحطوا. ولا مثلا الفرق بين او ولا الفرق بين مثلا ان اي ان. واضح؟ هادو كاملين كيتحطوا هنا. حاولوا تراجعوا جميع الدروس ديال لورتوغراف. لا كونجيغيزون كلها كتحط بدون استثناء. الطريقه باش كتحط لا كونجيغيزون ماشي هي كيقول لك كونجيغي لو فيرب اونتر بارونتيز مثلا في واحد لو طون اللي هو انديكي، لا، هو كيعطيك دي فراز وهنا كيعطيك لي طون: سوبجونكتيف، كونديسيونيل، لامبارفي، باسي سامبل. فين هو هذا فين هو هذا فين هو هذا فين هو هذا؟ يعني كنشوف انا لا فراز وكنشوف شنو هو لو طون اللي فيها، كنشوف لا فراز لو طون اللي فيها. ولا كيعطيك دي فيرب اللي هما كونجيغا وكيقول لك، ولا كيعطيك عفوا واحد لا فراز اللي فيها واحد لو فيرب وكيقول لك هاد لو فيرب واش تصرف في السوبجونكتيف ولا في لامبارفي ولا الكونديسيونيل ولا لو فيتور سامبل. يعني كتحاول تكوشي لا بون ريبونس. ثم لا سوبوردوني. لا سوبوردوني دائما كتحط. ها هما الانواع ديال لا سوبوردوني، حاولوا تراجعوهم، كاينين بزاف. كاين لا كونسيسيون، كاين لا كونسيكونس، لا كوز. واضح؟ يعني حاولوا تراجعوهم. الطريقه باش كيتحطوا هو انه كيكون عندك واحد لا فراز معينه وكيقول لك اش من لا سوبوردوني فيها، واش هادي ولا هادي ولا هادي. الطريقه الثانيه عفوا باش كيتحط هذا السؤال هو كيعطيك دي فراز جمل وقدام كيحط لك سوبوردوني دو بوت دو كوز كونسيكونس كونسيسيون، كتحاول تربطهم.
ثم لي زادجيكتيف نيميرو كاردينو و لي زادجيكتيف نيميرو اوردونيو، هادو دائما كيتحطوا في الغالب. هذا الطريقه باش كيتحط هو كيعطيك مثلا جي 756 مثلا شي حاجه، كتبها بالحروف، يعني فينا هي العباره الصحيحه ديالها كيعطيها عليك مكتوبه. يعني واش جي كذا وكذا، واش جي هادي يعني كيكتبوها ليك، انت كتخش لا بون ريبونس. فينا هي الطريقه باش تكتبات هذا الرقم هذا صحيح. لي سيلاب دائما كيتحطوا. لي سيلاب هو انه كيعطيك واحد العباره، واحد الجمله طويله، وكيقول لك شحال فيها من سيلاب، شحال فيها من مقطع، واش 8 واش 9 واش 20. كتحاول تقطع، دير ليها تقطيع، راجعوا لي سيلاب. وهادو دائما كاينين، هادو دائما كاين. كيعطيك سينونيم، لومونيم، بسودونيم، بارونيم، لونتونيم. واضح؟ حاولوا ترجعوا لي سينونيم لي زومونيم. الطريقه باش كتحطو هو كالتالي: كيعطيك واحد لا سويت ديال لي مون، وهنا كيعطيك واش سينونيم، واش لومونيم، واش بسودونيم، ولا بارونيم، ولا اونطونيم. الطريقه الثانيه هو كيقول لك، كيعطيك واحد العباره هنا كيقول لك شنو هو لونطونيم ديالها، شنو هو البسودونيم ديالها، شنو هو البارونيم ديالها. واضح؟ دونك هادو هما الدروس اللي كيتحطوا في الشق ديال يعني الكتابي ماشي الديداكتيك. حاولوا تراجعوا هادشي مزيان، وبطبيعه الحال رجعتي هادشي راه ممكن هادشي نيت اللي غتلقى في الديداكتيك، يعني غضرب عصفورين بحجر واحد، غتكون راجعتي الشق ديال الدروس والشق ديال الديداكتيك. نتمنى يكون هادشي واضح. السلام عليكم ورحمه الله.